السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في القناه، قناتي Lifestyle with احلام. اليوم ان شاء الله بغيت نوجد معكم طنجيه في الكوكوط، مكونات سهلة وبسيطه، ومني غتجربوها اكيد غادي تعجبكم. وسمحوا لي، راه بعدا راه تعطلت بزاف باش نحط هاد la vidéo، راه حيت كانوا شي ظروف اللي خلاوني حبست اليوتيوب، وان شاء الله دابا غادي نرجع، ونرجع ان شاء الله فيديوهات احسن، ونرجع نحط لكم داكشي اللي كيعجبكم. المهم نبداو على بركة الله. غنحتاجو في طنجيه الدجاج. المكون الرئيسي هو الدجاج، تاخذوا الكمية اللي مناسبة لكم. انا خديت هاد الكمية ديال جوج الناس، فيها هاد الفخوضه والصدر وداكشي. العطريه غنحتاجو الكمون، هذا الخرقوم، شوية ديال المليحه، الضامه ديال السمن، الثومه والحامض، وكاس ديال الماء عامر، ونص كاس ديال الزيت البلدية. بالنسبة للعطريه، انا هنايا احتاجيت، انا اختاريت غير الضامه ديال السمن حيت ما عنديش السمن، فعوضته بالضامه ديال السمن، وفي بلاصة الخرقوم تقدروا ديروا زعفران شعر، وهذا نتوما ديروا الحبات اللي بغيتو. انا اكتفيت بربعه الحبات، والملحه ديروا غير قليله على حساب، حيت الحامض وهذا الضامه ديال السمن كتكون شوية مالحين. ناخذ الكوكوط ديالنا، نديرو فيها الدجاج، بسم الله. العطريه، كاملة، المكونات ديالها ساهله، فيش شي حاجة باش كثر التعقيدات، دغيا دغيا. نزيدو كاس ديال الماء، والزيت البلدية، صافي. نخلطو هاد المكونات هكا. الريحة ديالها بحال دايرين البصل، بحال هكا، حيت فيها الثومه والكمون كتعطي الريحة ديال البصل. صافي غادي نسد عليها. نديروها فوق البوطه. البنات كتشعلوا البوطه هكا على عافية مهيله، كتخليها كدوز ربع ساعة مورا ما كتصفر وكطفيو عليها. البنات هي الطنجيه ديالنا مورا ما طابت، شوفوا كيفاش كتجي، شوفوا اللون كيفاش كيجي خاتر. ما زدت على حتى شي قطرة ديال الماء مورا ما داك الماء اللي درت، غير داك الكويس ومع الزيت البلدية والعطريه ولا خاتر. حنا غادي نحطوها. هيا البنات الطنجيه ديالنا بعد ما وجدات، شوفوا شحال كتجي فتية، اللحم كيجي زوين، كتجي بنينه، تشبعوش منها. ايوا نخليكم، بالسلامة عليكم وبالصحه والراحة.